اهلا بيكم في فيديو النهارده. ان شاء الله هحاول اكلم حضراتكم على موضوع مهم جدا في مجال طباعه المنسوجات، وهو اختزال عدد الالوان الكبير جدا او الكم الهائل من الالوان اللي بيكون موجود في اي صوره فوتوغرافيه او في اي تصميم ايا كان التصميم. انت اخدته بكاميرا او اخدته من خلال عمل سكاننج، فالسكان دايما بيدخل الالوان من خلال الوان الار جي بي، ونظام الار جي بي موجود فيه عدد كبير جدا من الالوان 256 لون على كل تشانل، فده طبعا بيديني كم كبير جدا من الالوان. الكم دوت طبعا احنا ما بنستخدموش في طباعه المنسوجات، وفي الفيديو دوت اعرف حضرتك ازاي تقلل كم الالوان دوت لاقل قدر ممكن عشان تشتغل على التصميم بتاعك فقط بالوان السبوت كولر او الوان التركيز اللي احنا بنتكلم عليها. خليكم معايا في ان شاء الله هنقول المعلومات بكل سهوله ويسر، ولكن قبل ما نبدا برضه هفكر حضرتك مره ثانيه يا ريت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس، ولو عجبك الفيديو اعمل لايك، ولو عندك اي سؤال اوعى تنسى بعد ما تخلص الفيديو تسيبه لي في كومنت عشان اقدر ارد عليك. تعالوا معايا يلا عشان نشوف المعلومات اللي احنا بنتكلم عليها. اهلا بكم مره تانية، وكنت حابب اكمل معاكم السلسله الخاصه بفصل الالوان، والنهارده هنتكلم على حاجه مهمه جدا في مجال طباعه المنسوجات او فصل الالوان في مجال طباعه المنسوجات، وهي الكالر ريدكشن او عمليه اختزال كميه الالوان اللي موجوده عندي في اي تصميم. المفروض ان انا مقبل على طباعته باسلوب الطباعه بالشاشه الحراريه او السلك سكرين. فزي ما احنا شايفين كده، لو خدنا في الاعتبار ان احنا عندنا تصميم مثلا في مجموعه من الالوان الكتيرة جدا زي ما احنا شايفين كده، احنا عايزين نقلل عدد الالوان دي. بكل بساطة احنا لو رحنا بس الاول نتابع التصميم دوت، لما اروح على ايمج واخش على مود وابتدي اشوف، هلاقي عندي الكالر مود الخاصة بالتصميم دوت هي ار جي بي، يعني هو النظام اللوني ار جي بي كالر، وده طبعا فيه كميات ضخمة جدا من الالوان. ولو رحنا على التشانلز اللي موجودة عندي هلاقي برضو التشانلز موجودة بنفس القنوات اللونية، وطبعا دي ما اقدرش افصل التصميم بتاعنا دوت عشان يصلح لطباعة المنسوجات الا لو حولت الالوان ديت الى عدد اقل بكتير جدا من الالوان اللي موجوده. احنا نعرف طبعا ان الار جي بي ده بيستخدم القنوات اللي موجوده اللي هي الريد والجرين والبلو، ولكل قناه موجود ما يقرب من 256 لون عشان احنا بنشتغل على ملف ب 8 بت. لو رحنا برضو هنا كده نشوف، نحاول عايزين نشوف كل البيانات اللي احنا بنتكلم عليها. انا هنا زي ما احنا شايفين كده بنشتغل على التصميم دوت بريزوليوشن. طبعا انا بس بحاول اشتغل على ريزوليوشن قليل، وطبعا الريزوليوشن ده مش مظبوط، لازم يكون الريزوليوشن بتاعنا 254 او 300، والافضل طبعا يكون 254، لكن انا بس هحاول اقلل المساحه عشان اقدر اتعامل مع فوتوشوب بسرعه والكمبيوتر يساعدني اني انجز في العمل اللي احنا بصدد. هنشوف كده مع بعض زي ما قلنا لكل قناه من دولت 256 لون في الثلاث قنوات، فاضرب بقى وشوف كم الالوان اللي المفروض ان هي موجوده عندك هنا. باختصارا عشان انا اقدر اقلل عدد الالوان دي، فعندي نظام لوني موجود عند الكالر مود بتاعتي في الايمج. هنا اروح عند المود الاقي حاجه اسمها اندكسد كالر او الباليتا الخاصه باللون اللي انا اقدر احددها، وزي ما قلت لكم هنا برضو في 8 بيتا اللي كنا بنتكلم عليها، اللي تقول لي ان كل قناه لونيه بتديني 256 خيار او فرايتي مختلف عندي، او نوع من انواع الالوان او درجه من درجات الالوان اللي بنستخدمها مع كل تشانل. فاقدر انا اروح دلوقتي على اندكسد كولر اختارها، هجد ان هو هنا بيقول لي الباليتا بتاعتك عباره عن ايه. زي ما احنا شايفين كده الباليتا ممكن اختار من بين كل الخيارات اللي موجوده هنا دي، لكني هختار دلوقتي كاستم، وفي الكاستم انا ممكن اختار الوان محدده او عدد معين من الالوان زي ما احنا شايفين. طبعا دوت بناء على ايه؟ بناء على اني كاتب هنا الكالرز بتاعتي 10 الوان. ده معناه ان انا هخفض كميه الالوان اللي موجوده هنا على التصميم بالكامل الى 10 الوان فقط. فده معناه اني هخفض كميه الالوان اللي عندي الى 10 الوان فقط. طبعا في هنا خيار اسمه فورسد، فانا ممكن اتعامل مع الابيض والاسود واتعامل مع الوان الويب وغيره، لكن انا هحاول اخليها نون. ممكن كمان لو عندي ترانسبيرنسي اريا هنا موجوده او في اي مساحات شفافه ممكن احافظ عليها. اللي يهمني اكتر هنا في الدايزر اللي موجود هنا او الرتابه او الترديد بتاع الالوان، انا هخليه لو في اي تدرج او اي تداخل من الالوان هخليه النوع اللي هو نويز،
وتعالوا دلوقتي نقول اوكي. اللي حصل دلوقتي زي ما احنا شايفين ان الالوان اللي كانت موجوده هنا الكتير قوي التشانلز كلها اتلغت، وبقى عندي حاجه اسمها اندكسد كلر او اندكس اللي احنا شايفينه على التشانلز ده. ايه فايده الاندكس ده؟ اولا انا لما خفضت عدد الالوان دي بالتالي انا خفضت بالتاكيد حجم الملف بتاعنا اللي احنا بنشتغل عليه، واحنا عارفين ان احنا لما بنشتغل على ملفات الطباعه القابله لفصل الالوان او طباعه الافلام لازم يكون الملف بتاعنا ريزوليوشن 300. ما بالنا اذا كان في الريزوليوشن 300 دي في مساحات كبيره زي الملايات مثلا او المفروشات، انا هستخدم ريزوليوشن 300 معاها في مساحه تصل الى ما يقرب ال 2 متر و40 مثلا في تكرار مثلا حوالي 64 واحد من 10 اللي هو مثلا مساحه او قياسات الروتر سكرين. فدي طبعا تعتبر مساحه كبيره على 300 وبالتالي هيبقى الملف كبير جدا. فانا لو قللت الالوان اللي موجوده عندي اكيد الملف السايز بتاعه هيقل. طيب نرجع مره ثانيه، انا ايه اللي انا استفدته لما عملت كده؟ انا دلوقتي فتح معايا خيار هنا عند الكالر مود تحت خالص كده في حاجه اسمها كالر تيبل، ولما افتح الكالر تيبل هجد ان دول ال10 الوان اللي انا كتبتهم هو حاول يجمعهم. طبعا لو انت شايف ان من الالوان دي كمان في الوان متقاربه، يعني اللون ده مع اللون ده مثلا لو متقارب، اعمل سيلكت عليهم زي ما انا عملت بالماوس وهو على طول هيوديك عند الكالر بيكر، وبعد كده تبتدي تختار لهم لون من الالوان دي وتقول له اوكي. هتلاقيه سالك عند اللاست كالر بقى اخر واحد فيهم كمان هو بانه لون، وتقول له اوكي. هنجد في الاخير ان اللونين دولت اتوحدوا زي ما احنا شايفين. عندي كمان هنا لون فاتح، عندي اللون دوت مثلا واللون ده دولت درجتين، وعندي اللون اللي هو المسترد اللي احنا شايفينه دوت، وفي درجه بني وفي ابيض. يبقى دي كده الالوان اللي موجوده عندنا زي ما احنا شايفين. يبقى انا كده بكل بساطه لما هدخل هنا على الكالر تيبل هقدر اشوف درجات الالوان بتاعتي، وكمان لو عندي بعض الالوان عايز اوحدها هقدر اوحدها. الحاجه الثانيه برضو اللي بيساعدني فيها موضوع الاندكس كالر ده لما يدخلني على الكالر تيبل، اني لو حبيت اعمل مجموعه مرياجات للتصميم اللي موجود عندنا ده فبكل سهوله انا اقدر اضغط مثلا على اللون ده واغير لونه من هنا للدرجه دي وابتدي اقول له اوكي، هلاقي الدرجه اتغيرت في التصميم كله زي ما احنا شايفين مره واحده. طيب لو غيرت مثلا اللون ده فانا ممكن مثلا افتحه كده واقول له اوكي، فالدرجه اتغيرت برضه في كل التصميم زي ما احنا شايفين. هنمسك درجه في درجه من الالوان اللي موجوده عندنا وكل مره نديها الدرجات اللي المفروض ان انا بشتغل عليها في المرياج الجديد لحد ما اجمع المرياج بتاعي بكامل الوانه اللي موجوده عندنا. يبقى بالطريقه دي احنا نقدر نلون ده ونعمل اوكي ونحفظ نسخه من دي عشان يبقى عندنا اكتر من مرياج لنفس التصميم زي ما احنا شايفين كده. طبعا مش محتاج اراجع على حضراتكم واكد مره تانية ان اذا كنت قعدت رسم التصميم ده من جديد فكنت اكيد وزعت الالوان دي في اماكنها الصحيحه، ما كانش هيبقى فيه عندي النمش الكتير ده او التكتشر اللي باين عندنا هنا ده اللي ربما يكون مش محسوب. لو انا قعدت رسم الالوان دي وقعدت رسم التكتشر دوت داخل الكمبيوتر كان هتبقى مساحات الالوان محدده اكتر من ذلك. لكن اذا حبيت انت تستخدم الطريقه ديت عشان تختزل الالوان وتبتدي تاخدها وتطبعها وكنت شايف ان هي كده بتديك تأثير معين في الطباعة وتقدر تدي لك نتيجة مختلفة عن النتيجة التقليدية، فتقدر تستعمل الطريقة اللي احنا بنتكلم عليها. يبقى مرة تانية ارجع اقول لحضراتكم مهم جدا ان احنا نعمل عملية الكالر ريدكشن للتصميمات اللي موجودة عندنا قبل ما نبتدي نشتغل عليها. بيساعد جدا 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 في تخفيض حجم الملف، وبيساعد جدا البرنامج على انه يتفاعل مع الملف ويتفاعل مع المصمم وانه كمان يكون في استجابة عالية جدا من البرنامج للاوردرات اللي انا بديها له، وفي نفس الوقت بيساعدني ان انا ابقى شايف المساحات محددة اكتر، ما يبقاش فيها مزج ودمج بطريقة كبيرة او بطريقة معقدة بحيث ان انا ما اقدرش افصل الالوان دي فيما بعد. اتمنى تكون فكره الكالر ريدكشن دي واضحه وباينه لحضراتكم، واكيد اللي بيشتغل في المجال يعلم اهميه الكالر ريدكشن. من نهايه الفيديو اتمنى تكون المعلومات اللي احنا قلناها كانت سهله وبسيطه، ودلوقتي بقيت تقدر تعمل كالر ريدكشن للتصميم بتاعك وتقلل عدد الالوان عشان تخفض حجم الملف وتبتدي تتعامل معاه بكل سهوله ويسر، وتخلي الملف فعلا يتناسب ويتوائم مع تصميم طباعه المنسوجات، وتقدر بكل سهوله ويسر لو حبيت تطبعه بعد كده بطريقه السلك سكرين فانت عندك عدد الوان اقل ما يمكن. كانت دي المعلومات اللي احنا بنتكلم عليها في الفيديو. اتمنى لو كانت المعلومات دي عجبتكم يا ريت نعمل لايك ونشير الفيديو، وفي النهايه ان شاء الله انتظروني في فيديو قادم احاول اكلم حضراتكم على طرق سهله جدا وبسيطه نستخدمها في عمل فصل الالوان باستخدام برنامج ادوبي فوتوشوب. اوعوا تنسوا يا جماعه اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس، واخيرا اترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.